عليكم. عرفت دوك الناس اللي قالوا اختار الجار قبل الدار، والله العظيم ما كذبوا بالله. شتي الا كان عندك الجار مفلس اولا كان شي واحد جالس هاني وانت مفلس ومشيتي سكنتي حداه، راه كارثة عظمى، والله العظيم الا كارثة عظمى. ما عندها حتى شي علاقة بالبلاصه فين شريتي اولا البلاصة فين ساكن اولا الثمن ديال الدار اولا الحي كيفاش داير، عندها علاقة ببنادم. الا طحتي في بنادم ماشي هو هذاك هزك الماء. واحد السيدة عايشه على برا، عايشه في دوك les pays scandinaves، واش النرويج واقيلا واش السويد والله ما عرفت، من دوك les pays. هاد السيدة هادي دخلت للمغرب définitivement، دخلت هي وراجلها ووليداتها ومشات شرات واحد الدار تقريبا بشي 130 مليون. واحد الدار وزعما البلاصة فين شرات بلاصة مزيانه، 130 مليون شرات واحد الدار في واحد l'appartement ودخلات باش ت installa définitivement في المغرب. دخلات هاد السيدة هادي فاش غادي تسمع شنو وقع لها غتولي باغي تبيع الدار باش ما كان، وباغا تسمح في كلشي. هاد السيدة جات سكنات ما كاين حتى شي مشكل سيدي، وهي وليداتها ت install ات. واحد النهار جات دقات عليها الجاره اللي en face معاها، دقات عليها قالت لها بخير راني، قالت لها ودي انت دابا مع جديدة في السكنة معنا هنا جديدة، ما بغيتش انا نبرزطك، دابا راه داز هاد المدة هادي اللي دازت، خصك الله يخليك تخلص ليا ال syndic. قالت لها شحال خصني نخلص في هاد ال syndic هذا؟ قالت لها خصك تخلصي 300 درهم. قالت لها وفينا هو الوثائق ديال ال syndic، وفينا هو داك سميتو ال compte bancaire، نشوف les cotisations ديال الناس، وعطيني l'état، وعطيني شنو ديروا في هذه، وعطيني فين خسرتوا الفلوس، وعطيني شحال باقي عندكم. قالت لها لا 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 بشوية عليك لا، راه كنقول لك تخلصي 300 درهم ديال ال syndic كيف ما كيخلص كلشي. انا اللي جارتك اللي en face معاك راهي مطوعة في هادشي هذا، راه ما كنتخلص ما والو، انا راه هادشي دايرها في سبيل الله باش نطوع في هادشي. قالت لها لا والو، بدات تهضر معايا ب l'anglais، خلطت l'anglais مع العربية، وقالت لها لا حنا هادشي في السويد ما عندناش، وحنا كذا وهادي خصنا هذا. قالت لها لا لا، قلت لك خلصي 300 درهم ديال ال syndic، خلصي 300 درهم كيف ما تيخلصوا الناس. قالت لها non je veux rien savoir كذا من هنا كذا كذا كذا. قالت لها واخا كاين حتى شي مشكل. دابا في هاد الحالة هادي الناس كانوا ساكنين هانيين، جاتهم هاد السيدة هي المشكل، من بعد غادي تقلب القضية ترجع مقلوبة. ما عليناش. هذيك السيدة اللي قالت لها، ديك السيدة اللي متطوعه وشاده syndic، طلع لها الدم، طلع لها الدم مزيان. شوف كيفاش، شوف الانتقام كيفاش غادي يكون، شوف الانتقام كيفاش غادي يكون. مشات خلاتها حتى الليل وجات وبدات كتدق عليها في الحيط، تاك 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 تاك، اسيري طرح لي، تاك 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 تاك، اخرجي عندنا هنا، تاك تاك، تضرب لها في الحيط. هذيك السيدة عندها ثلاثة ديال الوليدات، ثلاثة ديال الوليدات، الوليدات تناضوا تخلعوا، تعيطوا لها ماما ماما راه شي حاجة واقعه كذا من هنا كذا، كتقول لهم لا لا راهي الجاره هادي، هي الجاره ما تخافوا ما والو. خرجت عندها قالت لها ياك ما كاين باس؟ قالت لها ما كاين حتى حاجة، ما كاين حتى حاجة والو هانيه. رجعت السيدة تنعس عاوتاني، داك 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 داك، دوزات عليها واحد الليلة كحلة. الغد عاوتاني بالليل نفس الشيء، داك داك، حيت ديك السيدة اللي جات من على برا وت install ات في المغرب، راجلها كان فاش دخلت ت install ات راجلها ما كانش، كان مشى تيقاد شي امور ديالو، ce qui fait كانت عايشه بوحدها. الغد عاوتاني نفس الشيء، داك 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 داك، عاوتاني خرجي علينا بعدي منا سيري كذا. هبلات السيدة، هبلات هبلات، الدراري حماقوا. هزات التليفون عطات راجلها، قالت لها ودي شوف impossible نجلس في هاد الدار هادي، راه واش وقع واش وقع واش وقع. قال لها صافي ماشي انا جاي. جا الراجل مشى دق على السيدة، السلام عليكم السلام، شي واقع ياك لاباس كذا ما كذا؟ قالت لي لا ما كاين حتى شي حاجة. ها دقيتي؟ لا ما درت حتى شي حاجة انا، واقيلا ما شو واقيلا شي تخيلات ولا شي حاجة. جات ديك الليلة الثالثة عاوتاني امور هانيه، الرابعة امور هانيه، غير سمعت الاخرى بان الراجل مشى عاوتاني. دابا اول يوم تدقوا في الحيط، بدات كتدق في الباب directement، كتدق عليه في الباب، داك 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 في الباب، خرجوا سيروا في حالكم. الدراري هبلوا، الدراري قالوا لامهم impossible نجلسوا في هاد الدار هادي والو، والله ما نباتوا هنايا. قال تيقول لها، تيقول ديك على ديك المراة، تيقول لها ناري غتجي عندنا ديك بحال ديك الرسوم، ديك les fantômes، تيعيطوها ديك الوليدات مساكن تيعيطوها fantôme، ما مساكن براءه. ولا ماما خصنا نمشيو لهاد الدار كاين les fantômes، لا كذا. كتقول لهم ودي ما تخلعوا ما والو، ما تخلعوا راه ما كاين والو. هاد نوضات لهم العجاجه. شوية عاوتاني شنو ولات كدير؟ كتهز الزبل، حاشاكم الزبل ديال الدار، كتحطو قدام الباب، وماشي اي زبل، داك الزبل اللي تيكون يعني مفلس كتحطو قدام الدار. الاخرى كتخرج كتلقى داك الشيء، اش هادشي اش واقع؟ ضاري غادي نحط شنو ما بغيت قدامي. لا هادشي ماشي معقول، انت سير الله يعاوننا يعاونك، حنا تعاملنا معاك في الاول مزيان، بغيتي انت تقلبي علينا، سير الله يعاوننا يعاونك. شوية عيطات لراجلها، الوليدات قالوا لها والله ماما ما باتو هنا، ما يمكنش. هزات الوليدات مشات بات عند اختها، عندها واحد اختها مشات بات عندها، قالت لهم ما ندخل نرجعوش لديك الدار حتى تجي. جا راجلها رجعوا للدار، ها اش وقع واش وقع واش وقع. هذاك الراجل قال لها ودي انا نمشي نهضر معاها، قالت له والو ما تهضر معاها ما والو، ما تهضر معاها ما والو، انا بيع عليا الدار هادي، بيع عليا والله ما نسكن انا هنايا، والله ما نسكن. مشى عيط استشر مع الناس صحابو وداكشي، قال لهم واش طرا لي واش طرا لي، قال له ودي دابا انت يلاه شريتي الدار وشريتيها بالثمن وشريتيها بالعشق، ولا بغيتي تبيع راك غادي تخسر وغتخلص الضريبة طالعه، لان مازال ما كملتيش 5 سنين السكنة وكذا وكذا وكذا. اودي قلب على شي حل. اقترحوا عليه، قال له ودي شوف عندك جوج ديال الحلول. الحل الاول يا اما داكشي اللي كدير ديرو حتى انت، هي كدير راسها روفيكس، انت دير راسك روفيكس وتبقاو هكاك، ولكن خصك يكون عندك السوفلو، وهادشي علم الله فين يوصلكم. وقالوا ليه الحل الثاني هو انك غتمشي غير بلاتي هي احسن وتقاد الامور. وكان ممكن انه يصور داكشي ويجيب مفوض قضائي وكذا وكذا وكذا، ولكن فاش يكون هذا المشكل بحال هكذا غالبا ما كيتحلش، ما كيتحلش. اش دار؟ وناض واحد الصباح وصلت الوقيته ديال الغداء، دق عليها في الدار، خرجت عليه، خرجت عنده، السلام عليكم كي دايرة بخير؟ قال لها واش مول الدار كاين؟ قالت ليه كاين، الوليدات كاينين، والله تجيو تغداو معانا، لا والله تدخلوا تغداو معانا. ودخلوا تغداو معاهم، قال له ودي كذا ما كذا ما كذا وصافي، والله ينعلو الشيطان وكذا وهادي وهذا، وتصلحت الامور ولاو تيخلصوا ال syndic وما كاين حتى شي مشكل. وتفكرت وانا كنعاود لكم دابا هادي، تفكرت واحد القصة واحدة اخرى ديال واحد السيد كان ساكن هو ومرته في واحد الدار، وكانوا غير كاريين، والسيدة اللي كانت en face معاهم كانت الله يحفظنا ويحفظكم كانت شوافه. شوافه فاش يدوز الراجل كتقول ليه كي داير سيدي بخير كلشي مزيان هاني امور بخير تبارك الله عليك على السلامة، غير كدوز المراة كتقول لها والله تندير لك الراجل، ها عقلي شتي الراجل والله تنديه لك. كتدخل المراة كتعاود الراجل هذاك الشيء، الراجل كيمشي يقول لها ياك ما كاين باس هضرتي، تقول لها لا لا ما قلت لها والو، بالعكس ديك السيدة عزيزه عليا بحال بنتي، ديك السيدة بحال بنتي، وهي راه قريبه في العمر، كتقول لها بحال بنتي، زعما باش كتخربق ليه الدماغ ديالو. عاوتاني غير دوز المراة تقول لها والله تنديك الراجل والله تندمك على حياتك. واحد النهار مشى عند الراجل قال له ودي شوفي، قال لها داكشي اللي قلتي كله راه قول لي شنو كاين، قول لي شنو كاين. قالت لي كيفاش هذيك السيدة مزوجه بك نتايا وعايشين بخير وعلى خير ودايرين الوليدات وكذا، وانا ما عمر صدق ليا شي راجل وكذا، وقال لها زعما كيف كنتي في ال domaine وتشوافت وكذا. قالت لي حتى من تشوافت الله يهدينا وديك راه كنضحكوا على عباد الله كناكلوا الخبز. المهم هادشي كله جبدناه باش نقولوا بانه الجار الا كان عندك جار مزيان حمد الله وشكره. قال لك شري الجار قبل الدار راه والله ما كذبوا، راه الجار هو الدار. اللي حقيتاش الا كان عندك الجار فريه هاد حياتك مشات. وبلا شك بلا شك ان اي واحد كيتصنت ليا دابا غادي يكون عنده histoire عايشه، اي واحد فيكم تلقى عنده شي histoire عايشه ولا كيعرف شي واحد شي histoire عايشه. كاين بزاف ديال المشاكل وبزاف ديال الناس خواو، وهذا الشيء راك تهضرت عليه في واحد الفيديو، قلت لكم الا بغى شي نهار شي واحد ان شاء الله الرحمن الرحيم يشري شي دار يقلب على دوك الديور اللي كيقول لك مولاها تيقول لك يا اما كري يا اما شري اللي بغيتي، ها هي داري كان حاطه للكرا ولا بغيتي تشريها نبيعها لك. من الاحسن دوك الديور علاش كتكريها وعادي الا عجباتك وبانت لك الامور شريها. واي واحد لقيتو ديروا معاه هاد القضية ديروا معاه، واخا تخلص الكرا غالي، واخا تخلص الكرا غالي والله سيدي الا غتربح. على سبيل المثال واحد الدار مثلا دايرة 70 مليون وبغيتي تشريها، سير عند مولاها قول له ودي الله يخليك واش ممكن على ما نقاد الامور ديالي تكريها لي مثلا واحد 6 شهور ولا تكريها لي مثلا واحد العام، وتقدر كاع تطلع الثمن ديال الكرا وكريها، وعاد ديك الساعة شوف ليك. الله يحفظنا ويحفظكم.